شو واش تشعل ولا ما تشعلش. دابا من الاحسن الدري يكون خرج. دابا كنا لاعبين ضد هولندا ياك؟ بلاش ما تشعل، غتشعل هادي ونخدمو، غنطفيو عليه شي ونخدمو. خدامين دابا حنا على واحد المنهجيه، خدامين على واحد الخدمة واعرة، كنشربو على شي. اي واحد تشوفو كيشرب قهوة عرفو واعر، عرفو خدام. وشي لا ما دارش سي وهبي هاد الخطة، شي لا ما دارش هاد الخطة سي وهبي ما تعاودش تلعب كره. شوفوا دابا ال casque واش كيبان لكم مزيان؟ مزيان. لا جوج، راك تخدم بجوج. الله يصبرنا. كواليس مارادونا الله يرحمه، مارادونا كون جا صاحبي في وقتي الله يجي يتلاقى معايا يفهمني. ماشي سير فيها صاحبي. شنو مارادونا؟ شنو مارادونا وحدة الليلة دي؟ راه داكشي راه ماشي شي يجي عادي، راه الطبيعة اللي كتبغيها صاحبي. شي وحدة الليل مع مارادونا، ايه وحدة الليل مع مارادونا. المهم ما علينا، حنا دابا غندرسو المنتخب الهولندي. ها؟ يا ربي يخدم، يا ربي يخدم. رجعت منهاز حتى شوف ما بغيت يخدم ليا هادشي. لا بسم الله continue. واش هاد واي واتساب كاع اندرويد post live content Apple Store team of course light. ياسين دابا تعرف تدخل لهادي، تعرف تصاوب هادي. حنا بغينا يوتيوب، ما بغينا والو. حنا بغينا ندخلو ليوتيوب. ها شوف، ها ما بغينا والو حنا. ها شوف كنرجعو. ها قال لك سيغما. شوف تنبغي والو، بغينا ندخلو ليوتيوب. ها شوف، ها شوف، خلوناش، حبسونا اخويا ياسين. ما علينا. شوف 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 شوف، هادي المخابرات ديال هولندا ما خلاونيش نوري الخطة. لازم نخرج من هادشي كامل. خرج اخويا خرج. الاخرى هنا. بسم الله بسم الله. هيا الدراري باش نكونوا واضحين، باش نكونوا واضحين، المنتخب الهولندي الخطة ديالو باش كيلعب، حارس المرمى كيلعب لك لعاب هنا، وكيلعب لك لعاب هنا، كيلعب لك لعاب هنا. هذا راه هنا كيلعب لك واحد هنا، كيلعب لك واحد هنا، كيلعب لك واحد هنا. واش كتشوفوا واش شاكين فيا؟ كيلعب لك واحد هنا ديونغ، هذا ديونغ كيزيد واحد هنا، وكيزيد واحد شوية هنا، كيزيد هذاك العفريت ديال ليفربول هنا. ويلي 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 حطيتها هي. اذا لا شفتو هنا راه عندهم فان دايك، راه ماشي موقف لك ديوب، راه ما موقفش لك ديوب، راه موقف لك مدافع قاد يموت، ويقدر يموت هو على قبل الكره باش ما تماركاش، عنده داكشي في الدم كيجاهد في الكره. راه موقف ديونغ، راه موقف ثلاثة العفاريت هنا. وهاد العفاريت ملي كره مثلا غيشدوها المنتخب، راه هاد العفاريت كيهبطوا هنا، راه كيوليو لاعبين لك بخمسة اللور. راه المدرسة ديال هولندا معروفة، راه ياكلوك. ما علينا، هادو كيرجعوا هنا في حالاتهم. شوف كيفاش لاعبين. هادي هي الخطة. لا شفنا الخطة فين فيتينا هما. ما نقولوش عندنا مزراوي وعندنا حكيمي غناكلوهم. هنا خاوي. راه غنعاودها لكم، هاد العفاريت راه كيرجعوا هنا، راه هي ما درنا والو، راه هولندا هادي، راه هولندا هادي. اذا هنا l'avantage عند هولندا فين كاين؟ كاين في ال trois ديال الدفاع، وعندهم في ال milieu، عندهم العدد زايد في ال milieu. اذا السي وهبي انا الا كنت غنقول شي خطه، اش بالكم في هذا المسيو لا ديال الهبل، والله الا اقتنعت كنت كندير سيدي. دابا حنا غنرجعوا للخطه ديال المنتخب الوطني المغربي. لكن شتيت لكم الافكار باش تعرفوني شنو غندير. بسم الله. المهم باش تفهموا غندير لكم من هنا، ولا نخليكم من هنا. الفاس هادي ندير فيها اللي بغيت اخويا. ها الخطة اللي خاص يلعب بها المنتخب، وثيقوا فيا. فين هي ثلاثة؟ والله لا زدت الكلمة. بونو، شادي رياض، حكيمي، مزراوي، أمرابط، بعدي، العناوي، أناحي، أخنوش. كيجيشكم نسيت هذا وقال مشي أخنوش. لا الإسلام لكم نفس الحماس. شوف مباشرة. بونو، شادي رياض، حكيمي، مزراوي، أمرابط، بعدي، العناوي، أناحي، أخنوش، دياز. ياك حيدنا ديوب، واش خاص لاعب؟ لا مباغيش نلعب الصباري، مباغيش نلعب الصباري. هاد الصباري ماشي لاعب، ما دابا الصباري ولكن ما يلعبش السعودي، يلعب milieu. اذا هنا اش لاحظتوا؟ لاحظتوا بان حنا غنثيقوا في راسنا، عندنا جوج وثلاثة مزيانين، نخليو غير شادي رياض، ديوب راه كيدور، نخليو غير شادي رياض، غينفعنا مرابط. الماتش اللي دار الاخر مرابط بين بانه قاد يلعب ضد هولندا، غيلعب مرابط وغيلعب العناوي وغيلعب بعدي وغيلعب أناحي وغيلعب دياز وغيلعب السيباري وغيلعب اخوناش. هذه هي الخطة. شي راه لا شي لا شو وهبي دخل بربعه في ال défense، شي لا شو دخل بشادي رياض وديوب، عرفوا غنخسروا، غنستغلوا المرابط في الحماس ديالو في الفورمة ديالو، هو اللي غيلعب لينا هنا. علاش؟ حيت هولندا كتلعب بثلاثة في ال défense وغادي تاكلك في ال milieu، وفي ال défense غتاكلك، عندها ثلاثة واعرين في ال défense، ما عندك ما دير. l'attaque ما عندناش، هادشي علاش قلنا السيباري ما نلعبوا بلا l'attaque، غيلعب غير milieu سيدي. حنا غنتسناو اش غيديروا. حنا اصلا الماتش انا كنقول غنمشيو بينالتيات، ولكن راه لا لعبنا بشادي رياض وديوب غياكلونا، حيت ال milieu عند هولندا ماشي كاي milieu. راه هاد لاماسيا اللي كتشوفها لاماسيا، راه الفضل كيرجع للمدرسة ديال هولندا، راه عندهم milieu. اذا ما نخليهمش يكونوا واعرين لينا في milieu. شوف التحركات ديالهم واعرين لينا في milieu، وزائد يزيدوا عليك لعاب اخر في milieu. اذا علاش حنا ما نحيدوش ديوب ونلعبوها بشادي رياض هنا متيقين فيه، ها مزراوي حداه، ها هو حكيمي هنا، ومرابط راه défensif غنستافدوا منه، راه غنستافدوا منه. العناوي راه défensif، بعد راه défensif، ها هما اللي غيتحركوا، ها أناحي جوكر، ها هو ولا عندنا دياز هنا، ها هو ولا عندنا أخنوش هنا، ها هو السيباري هنا. وحكيمي راه كيطلع مزرعه، كيطلع الدراري خدامين وغنماركي. حنا ماشي نقولوا حنا راه هولندا، راه هولندا هادي. نشوفوا هما اش غيديروا. 20 دقيقة الاولى ما يتماركاش علينا بجهد الله. لا فتنا 20 دقيقة الاولى غنمشيو واعرين، غنمشيو واعرين. خصنا غنفوتو 20 دقيقة الاولى غنمشيو واعرين. ولكن راه لا دخل بديوب وبشادي رياض غناكلوا العصا، كيديروا فينا ما بغاو. علاش؟ غيسيطروا لك على ال milieu وغيديروا ما بغاو. اما الا لعبتي بمرابط غتستافد اصاحبي، يهرس لك الكواري. وزائد عندك العناوي défensif وعندك بعد des défensifs، هادو جوج défensifs هادو حنا ولينا واكلينو هنا. وعندك اوناحي غيبقى يلعب هنا، او وحده اخر مستوى milieu حدا دياز او milieu، والسيباري يبقى يتنوعر مرة هنا مرة هنا مرة هنا. المهم مهاجم وهمي، حنا خدامين والله العظيم بلاش، والله العظيم. ونلعبوا بجوج في l'axe تناكلوا العصا. انا عارف اش كنقول. نلعبوا بجوج في l'axe، شنو ما خليناش شادي رياض راسو هنا، والله حتى ناكلوا العصا، والله حتى ناكلوا العصا. عارف هولندا دوش عليا. ثلاثة كتوبة ديال يوهان كروف، الله البريد، ثلاثة كتوبة ديال يوهان كروف قاريهم انا. عارف هولندا، هولندا غتاكلك. وشو كانت غتاكل الارجنتين؟ باش بثلاثة في ال défense، ال milieu ديال الارجنتين في 2022 كان واعر، باش خلاتهم هولندا بديك ثلاثة في ال défense. وماشي اي ثلاثة في ال défense، ثلاثة في ال défense واعرين اصاحبي. غيطلع بكره، غادي يهبط، غيجي، غيوقف، غيعرف يخرجها، غيعرف فين كياكلوك. كيوليو زايدين عليك هما. هذه تقنية قديمة كانوا كيديروها، كيزيدوا عليك واحد في ال milieu و déjà عندهم ال milieu واعر، اش غتشد؟ اذا الحل الوحيد اللي عندنا، اولا ندعيو الله باش نمشيو مع البينالتيات ونربحوا البينالتيات. ثانيا لعبوا بشادي الرياض في l'axe بوحدو وحكيمي ومزراوي، وبجهد الله ما نخافوش، والله ما نخافو. وانا شوف بين قوسين مرابط، انا كلح على مرابط، حنت ال milieu ستة بستة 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 ستة اللي كتلعب بهم هولندا، اللي كيلعب بهم كومان في ال milieu بستة كويريه يقدروا يماركيو عليك. عنده سهلة، غيشدها من عند ال défenseur، غيخرجها، غيمشي يلعبها لك لهيه، غيشدها من عند الجول، بستة غياكلوك. لا ما تيجيش تلعب ليهم بثلاثة، راه شغل ثلاثة casseurs، راه حيت العناوي وبعد راه شوية عنده défense زوين، مرابط راه يموت معاهم défense. اما غتخرج تلعب كره مع هولندا، راه حنا كنتيقوا في اللعابه ديالنا، ولكن ديونغ راه يقدر غير passe واحد يحيد لك خمسة. اذا خصنا ثلاثة في ال défense وما نزعموش مزراوي حكيمي، ما نزعموش، ونتسناو يجي البيت ونتسناو يكون الخير. حيت هادي راه هولندا، هادو راه الطواحين، هذا راه فريق اوروبي متكامل، فريق ديال كاس العالم، فريق متمرد متمرس. milieu كما قلت لكم ركزوا عليها، راه عندهم ستة في ال milieu كيلعبوا الهجوم، ما كيديفي، ما عندهمش défense، كيلعبوا الهجوم. ولكن ثلاثة اللي عندهم هنا واعرين واعرين، مطاكين على كل شيء، عندهم l'attaque واعر. اش غتشد؟ يلا مات لي بنتو هذاك كوبو، اش طالع لي الدم باينة غير marquer، غير كره كتقول غير marquer، اش غدير؟ اذا الحل ونقفل هذا الموضوع، هو ما غيلعبش ديوب وغنلعبو بشادي الياس رياض ومع شادي رياض غنلعبو به راسو، هذا هو الحل. ولا جينا ندويو على ال changement، راه ما عندناش changement. وانا كنفضل ما يلعبش السيباري راسي، يلعب الرحيم. اقسم بالله العلي العظيم حتى كنفضل ما يلعبش السيباري ويلعب الرحيم، حيت الرحيم يقدر يزعزهم من قدام. علاش شو السيباري كيبقى يتناعر، كيبقى يمشي هنا، كيبقى يجي هنا، كيبقى. اما هولندا خصك واحد stop fixe. علاش؟ حيت انت راك لاعب بزاف في ال milieu، واحد اللي يبقى يتناور شوية يقدر يدير شي contre. اما السيباري كيرجع كره اللور وبطيء شوية، كيبغي شي منتخب ضعيف اللي انت تاتاكي عليه وهادي وتجي كره تما. اما ما خفيفش. كنت كنتمنى ايكامان، كنتمنى نصيري، كنتمنى شي واحد احسن، ولكن لا لعب الرحيمي واخا ما كيلعبش مهاجم راه يقدر لينا على السيباري. هذه هي الخطة. هاهي صوره وعقلوا عليها، ما كيبان لكم والو. وصلين الصباح كنشرحوا شو دابا، قولوا والله ما كانت كتبان شي حاجه، حتى انا ما كتبان لي والو. واش كانت كتبان شي حاجة؟ دابا باش لاعب انا، شنو هي ديال الخطه؟ شنو هي؟ 6-1-1 لا، و3-3. ترى انا ما عارفش بلاتي انت كيفاش ثلاثة؟ راه حنا لاعبين بونو جول، لاعبين ب3-3-3-1. اقسم بالله اول مدرب غيلعب بها 3-3-3-1. هذه هي الخطة اللي غنربحوا بها هولندا، وكنقسم لكم بفمي بالله لما لعبنا بهذه الخطة والله لا ربحنا. حتى انا عارف هولندا كتلعب بزاف في ال milieu غتاكل. اذا خصك دير لها جدار الاول اسمنتي اللي هما دوك الثلاثة اللي ورا الثلاثة ديال ال défenseurs، وجدار جليدي اللي هما دوك الثلاثة اللي ورا ال défenseurs عاوتاني، وداك الاخر يبقى يتناول على يجيب الله بيت، الله معانا، الله كيبغينا، يجيب الله بيت. هذه هي خطه 3-3-3-1، من غير هذه راه ما كاينش. راه يكذب عليكم كذاب اللي يقول غندخلوا مع هولندا. ماشي مشكل، عندي السكر في يتحضر. راه اللي راه يكذب عليكم كذاب اللي يقول لكم غندخلوا وغادي نربحوا هولندا بشي تشكيله من غير هذه. لا والله العظيم لا يكذب عليكم غير نفككم. وهذا واقيلا كنظنوا غيكون استخباراتي اللي باغي يقول لك مرابط ما يلعبش، مرابط ما يلعبش. تحاول راسك ضد من لاعب ضد كونغو، وترى لاعب ضد هولندا راه طواحين، راه غيدخلوا عليك. ترى خاصك شوية اللي طاكي، ترى خاص شوية اللي كالي. انت اش كتسحب؟ انت كتسحب باغي تشد كره على هولندا. ترى هولندا راه خدمة قديمة، انت كتسحب هاد الخدمة ديالنا. انت هاد الخدمة هما راه كانت عندهم في 82، هاد الشيء حواز وهاد الشيء وهاد الكاريزما لاعب ضد هولندا طواحين. واش فاهم بان هولندا عندهم 6 في ال milieu اللي واعرين، اللي ما كيخسروش كره، واللي فاش كي قطعوا كره كيعرفوا ما يديروا بها. واش عارف هادي ما وقعتش، كانت عند ماكاليلي. واش تفاهم هما لا يخرجوا علينا؟ والله العظيم هذه هي الخطة، والله العظيم هذه هي الخطة. شوف انا نعاودها: شادي رياض، حكيمي، مزراوي، مرابط، العيناوي، بعدي، أناحي، دياز، اخنوش، الرحيمي. غنحتفظوا بالسيباري في دكة البدلاء. علاش؟ حيت ما عندناش دكة البدلاء. بحال لو عسى يدخل يعطي الإضافة. أما باش تقول لي غندخل، والله العظيم، والله العظيم ويدخل وهبي بديوب وبشادي رياض لاكس، والله حتى غنخسرو. ولا بان لكم داخل بشادي رياض بوحدو ومخلي حكيمي هنا ومزراوي وملاعب مرابط، شي لا بان لك مرابط لاعب، عرف بان بجاه الله غنربحو بالبلانتيات، ها، ونقدروا نربحو في الماتش. اما هادشي مرابط ما لاعبش بلاصة مرابط، شكون غيكون؟ غيكون ديوب. عرف غناكلو العصا. وانا عارف انا قاعد تطحت على شي حاجة، انا عارف اش كندير. صافي غنقفلو، صافي هادشي شي صافي غنقفلو. هادي هي الخطة سيدي. تا صافي تا والله غتسد بالله، ما كاينش الضحك في هادشي. زعما ملي كنخدم انا راه كنخدم خدمة وحده هي اللي كاينه. دوينا المنتخب صافي سالينا الهضرة. اللهم يخير هنا.